السلام عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. ومن قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمة والشان ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. خبرنا اليوم على فرحة سمية سماش ب new look الجديد، شاهدوا الفيديو. Coucou حبيباتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم. انا ça va الحمد لله، راني لاباس وراني فرحانة بزاف بال new look تاعي، بال reel اللي حطيته لكم اليوم. كنت شفتوا انه حطيت لكم new look اللي انا بزاف بزاف عجبني، بزاف راني فرحانة parce que علاه؟ دخل الصيف ودخلت سخانه، حبيت ندير un changement، حبيت même شعري يكون في القصير، حبيت نبدل la coupe تاع شعري. انا نحب changement ونحب يعني التغيير. لما لا؟ الانسان مادام عنده ويقدر ويحب روحه ويحب جماله، هذه هي، يغير كل خطره، يغير كل خطره. اليوم اصفر، غدوه احمر، غدوه اخضر، غدوه اكحل، غدوه. هذه هي، نحبوا التغيير، نحبوا نتهلاو في روحنا. هذه هي المراة الجزائريه، واللي قال العكس فيها ان. المهم، alors انا حطيت لكم ال reel كنتو شفتوه اليوم، mais حبيت نجي نهضر باش نفهمكم واش درت، واش صرا، ولا الصوالح اللي درناهم. Premièrement، شفتوا انه البالياج هاد الخطرة كان عند نيوستا، parce que علاه؟ نيوستا سنتر اللي جايين في ولاد فايد، parce que la dernière fois كي صبغت لي، كي عفوا ماكيات لي في العيد، كانت دارت لي، ركبت لي واحد l'extension هنايا في ال blond وهبطاتو. قالت لي سميه pourquoi pas، قالت لي ارواحي لي مور العيد، قالت لي ندير لك un balayage des reflets ولا اللي يطيحوا لك مع شعرك تحت، parce que انا الا remarquيتيو كان ال blond هنا. علاش كان ال blond هنا؟ Parce que كانت ركبت لي les extensions فاتي، كنت ركبت les extensions عند فاتي، حبينا نديرو برك une touche تاع ال blond، mais كانت كاينه يعني كيفاش نقولوا، كانت كاينه différence في la couleur، كانت كاينه شغل لون هنا واحد وهنايا واحد. تما حبت نيوستا تستعمل les extensions تاع فاتي وتمد look جديد ليا، و bien sûr تمد لي اضاءه. Alors نفهمكم اول حاجة انه les extensions toujours مازالهم راهم راكبين في شعري، راني برك مقصرتهم باش يعطوني volume، parce que شعري خفيف شوية، باش يعطوني هذوك ال volume. قعدوا هما تحت، خليتهم وزدنا un balayage الفوقا، بالياج في شعري. Mais شوفوني كي ندير هكا، شوفوا les extensions هادو تاع فاتي، déjà شفتوا la couleur تاعهم كيفاش كانت، صبغناهم يعني درنا لهم patine والاخر باش تعرفوا بلي la qualité تاعها شابه. شوفوا لي كيفاش قعدوا بحالهم. حاجة واحدة اخرى تاني مهمة جدا، لانه شوفوا كي تركبوا زعما تصبغوا شعركم، تروحوا تركبوا les extensions c'est facile، mais باش تركبوا les extensions تقعدوا تحوسوا على la couleur اللي تكون هنا، بزاف صعيبة وبزاف صعيبة وبزاف صعيبة. شوفوا le décalage، ما كاش كامل تاع la couleur، la couleur اللي الفوق هي la couleur اللي تحت. وكان ما نقولش باللي راني مركبة les extensions، ما يبانش كامل باللي راني مركبة les extensions. Alors شوفوا الكاميرا هي حاقره la couleur، والكاميرا راهي مغطيه واش راهو يبان لكم ولا واش يبان لكم لو كان تشوفوا la couleur هكا قدامكم. شوفوا تخدم بالياج وتخدم les couleurs، واو واو واو، عندها équipe ما شاء الله. جيت نهضر لكم بكل حب وبكل صراحة وبكل صدق، لانه شفت les couleurs قدامي والناس كامل. شوفوا كي يجي الصيف كامل نحبوا ال blond، كامل نحبوا ال balayage، surtout العرايس، surtout العرايس، surtout العرايس، parce que كانوا جاو زوج عرايس قدامي لتما شعرهم كارثه، داروا لهم واحد décapage، وحده شوشتها مسكينه مقطعه هنا. فكرتني في ايام زمان بكري كي كنت ندير ال blond، بكري بكري كانوا يقطعوا لي شوشتي شعرها مقطعه هنا، وحده داروا لها واحد ال blond خرجوا لها catastrophe، هذوك تاع اللي فيهم les mèches، هذاك اللي شعرها حرش مسكينه ناشف، و en plus عروسه. يا العرايس، يا البنات، يا العرايس، خاصة اللي راكم هنا، كاين شوفوا les déplacés، كاين اللي في البالياج وهاد العفايس ما تلعبش بشعرها، déplacée من بلاصة لبلاصه باش تكون في شلف تجي. اقسم بالله، déjà علاش قلت شلف؟ Parce que كانت صح اليوم عروسه تما جاية من شلف، تشدت عندها rendez-vous تاع البالياج، داروا لها اليوم بالياج. تشوفوا البنات كيفاش خرج، دوك نحط لكم parce que صورت بتليفوني. خرج بزاف شباب، ولا غلطه ولا défaut. والحاجة اللي عجبتني اكثر واكثر واكثر و remarquيتها، parce que انا ننتبه لواحد الصوالح اللي بالك الناس تجيهم عاديه، ننتبه لواحد الصوالح انه ما نحبهمش يعاملوا واحد زعما معروف على واحد اخر عادي، parce que كاع الناس جاية بدراهمهم، كاين الناس اللي شاقيه، كاين كذا عندها. شفت la patronne زوزو زبيده، نوجه لها تحية. انسانه professionnelle، سنوات من هذه الخبره، سنوات من العمل في انسانه اسمها كان معروف منذ زمان في مدينة القليعه. وكاين déjà la dernière fois حطيت لكم les messages تاع الناس اللي صبغوا عندها وماكياو عندها بكري بكري بكري، عندها قريب 30 سنة في الميدان ولا 35 سنة في الميدان، وشوفوا الخبرة اللي عندها. وبالرغم من كل هذا l'équipe تاعها ما شاء الله، شوفوا واقفين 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 من 5 تاع الصباح يخرجوا حتى ل 9 تاع الليل، 10 تاع الليل، وقت ما كملت الخدمه، وقت ما خرج البالياج. ماشي هذاك اللي يديروا كلا ماشي ياكتيفيو زعما يزربوا باش يقلعوا ولا يهربوا، ولا ماذا بيها تخدم لك ب l'oxydant volume 30 باه تمتم تخرج لك la couleur، ولا دير لك des produits تمتم باش تخرج لك. يبداو يسيسوا على الشعر ويوقفوا، تحس بهم عبالك. انا كي كانوا يصبغوا لي قلت زعما راهم وقيله ما خرجتش la couleur، وقيله شعري طار كاع، واقفين هكا زعما يدرسوا شغل في الموضوع، شغل يدرسوا في la couleur كيفاش. وماشي غير معايا، مع كامل، surtout العرايس. تشوفوا كيفاش واقفين عليهم، كيفاش يخرجوا لهم في هذاك البالياج، كيفاش يمدوا لهم، parce que علاش généralement العرايس اللي كانوا اليوم كامل تلموا les شاطرات داروا عندهم البالياج وعندهم رايحين يمشطوا، عندهم رايحين يديروا الماكياج تاعهم. تما انسانه déjà يتعرف لك خلاص، شافت شعرك على بالها واش حتمشط لك، على بالها واش حتماكيي لك كذا. شوفوا top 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 franchement كيفاش يعاملوا العرايس، تتشهي تقولي نعاود عرسي، نعاود عرسي من طرف جديد، ونعاودوا نقولوا لهم تعيشوا عاودوا لي كلش. mais الحاجة كما قلت لكم اللي لفتت لي انتباهي انه واقفين على كل، والله والله ربي شاهد على واش راني نقول، وتشوفوهم كيفاش واقفين على كاع الناس. انا هذه اللي عجبتني، ما نحبش ناس كي يشوفوا، يعطيهم الصحه، شوفوا كاين des salons اللي يكبروا بينا ويقادرونا وكذا وكذا، mais كاين des salons بزاف انا اللي نعرفهم، مثال فاتي، مثال نيوستا سنتر، مثال ميل اند تاب، كاين بزاف اللي نحب واحد c'est vrai الانسان مشهور يقادروا ويديروا فوق عينيهم فوق راسهم ويتهلاو فيه وكذا وكذا، mais تتهلا فيهم كامل، parce que الناس راهم جايين مخلصين بدراهم، الناس راهم مديبلاسين، عرايس. على بالكم العرايس اليوم شغل واحد الاحساس يديروه لك كي يشوفوا فيهم عفسه، انهم كي يصبغوا لك شعرك والاخر ما يخلوكش تروحي directement تشوفي في المرايه، يدوروا لك الكرسي. هذه option باش تكونوا موجدين روحكم راكم رايحين عند نيوستا، دوروا لكم الكرسي هكا ما تخليكمش تشوفوا ال look حتى كي تكمل كامل، ومن بعد تدورهم للمرايه، تشوفوا la réaction تاعهم كيفاش كانوا يرياجيو، كيفاش كانوا واو كدا مخلوعين، وحده بكات وحده. شوفوا العرس ولا العروسة كي تكون هو خطر، بعد تدورهم للمرايه، تشوفوا la réaction تاعهم كيفاش كانوا يرياجيو، كيفاش كانوا واو كدا مخلوعين، وحده بكات وحده. شوفوا العرس ولا العروسة كي تكون هو خطره في العمر، تما ماذا بك ديري واش تقدري، ماذا بك تكوني شابه، ماذا بك تكوني bien maquillée، تكوني maquillée عند احسن وحده تماكي bien، تروحي ديري بالياج عند احسن وحده، parce que عرس شغل هذاك النهار شغل ماذا بينا نديرو واش نقدروا باش نكونوا حنا الواو، باش نخرجوا شابين، parce que كاين des photos يقعدوا لك souvenir، كاين بزاف صوالح. alors عرفوا l'adresse اللي تخيروها. شوفوا انا ننصحكم بزاف العرايس اللي راهم جايين، والله ما هي la pub لا والو، خدمت صوالحي بدراهمي، ندير البالياج تاعي بدراهمي. à chaque fois نقول لكم باللي كي نمد لكم adresse ولا نمد لكم، والله العلي العظيم باش نعطيكم la bonne adresse، وعلى بالكم نتوما والناس كامل على بالهم، وتروحوا تشوفوا خدمتها لانه خدمتها تهدر عليها. parce que اليوم باش خرجت لي هاد la couleur اللي راهي هنا هي نفسها هاد la couleur، c'est pas facile باش تجيبي عفسه تخدميها جديدة وباش تبريكولي عفسه، c'est pas facile انه les extensions راهم راكبين وهي صبغت وكذا. وثاني la qualité تاع les extensions تاع فاتي rien à dire. شوفوا كيفاش خداو الراي، شوفوا كيفاش تصبغوا à l'aise، ما صرا لهم والو، ما تحرقوا، la qualité تاعهم قعدت هي هي، la qualité تاع شعري قعدت هي هي. شوفوا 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 شعري كيفاش راهو، شوفوا شوفوا شعري كيفاش راهو. les soins تاعها الناس دير في les soins، franchement adresse اللي راهي قريبه، الناس اللي راهم قراب ولا اللي راه عندهم عرس ولا راهم حابين يديروا les soins top، ال balayage واو ما نحكيش ليكم كيفاش يديروا ليكم. داروا واحد la coupe هكا قصيرة جاتها بزاف شابه. شوفوا يخدموا خدمة من قلبهم، اللي عجبتني انهم واقفين على رجليهم، pourtant بداو على 5 تاع الصباح ويخدموا groupe، والله غير يعطيهم صحه، كل وحده باسمها، لينا، حفصه، يسرى، ماني حابة ننسى حتى وحده فيهم، كامل كامل كل وحده باسمها تما في هذاك ال groupe. ما شاء الله يعطيهم الصحة وربي يحفظهم ويحفظ لهم ان شاء الله يديهم ويعطيهم ما يتمنوا، لانه فرحه العرايس تسوى مال الدنيا. وزبيده والله انسانه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، en plus دير les formations البنات، خبره سنوات راح تعطيها لك في formation وحده ولا في زوج، parce que بكري هاد الحفافات ما كانوش عندهم امكانيات، ما كانش اليوتيوب، ما كانوش بزاف les moyens اللي تقدري تروحي. تلقاي الحل. بكري كانوا هما يلقاو الحل وهما يديروا les formations برا، دارت les formations تاعها برا الجزائر، تسمى خبره سنة تاعها تعطيها لكم في formation. حسوها هي à chaque fois منين داك دير les formations parce que عندها la charge، واللي عندها عرسه غير activez parce que شوفوا les dates تاعها كاع معمرين. تسمى الا صحت لكم la date عندها ما تراطيوش. اللي راهي حابة تصبغ شعرها، اللي حابة دير ال blond يقعد شعرها بحالو، تقعد la chouche كيما نقول لكم انا la chouche ما تتكسرش، تقعد طويله، يقعد شعركم صحي يقعد. Alors meilleure adresse البنات، والله العظيم غير meilleure adresse، انا ننصحكم بها، راح نطاقيها لكم وراهي معايا. خلونا تعليقات شابين في le reel اللي حطيته لكم parce que خممت انا وياها، قلت لها الا طلع ال reel في 24 ساعه، ناكد الا طلع ال reel في 24 ساعة وبارطاجوها حبيباتي، نسيو نخيروا فائزه. ماذا بينا عروسه تكون ان شاء الله سواء في البالياج ولا في المكياج يكون مهدى من عند نيوستا. هي قالت لي هكا، قالت لي نشوفوا ال retour تاع les abonnés تاعك وماذا بينا ان شاء الله نربحوا ونفرحوا كش وحده، خاصة اذا كانت وحده vraiment تستاهل ولا ما عندهاش ولا نفرحوها معنا. هذه هي، تهلاو في رواحتكم. ميرسي على les messages، merci على les commentaires شابين ونحبكم.